السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. محمد تريزور toujours كيما مداري. المهم هادي la vidéo خوتي جيت spécialement اللي كلاشاوني كاع على جال المسيرة كاع اللي هضروا فيا كاع، راكم سامحين دنيا واخرة، بصح ما على بالكمش علاه انا انوليت المسيرة. و les commentaires لهم وكاع وجاو معاهم تاني، نقول لكم راكم سامحين دنيا واخرة parce que ما على بالكمش تريزور واش صرا له وعلاه annula ديك المسيرة. المهم premièrement انا engagé ت ودرت حاجة ما كاش واحد دارها قبلي، الحمد لله يا ربي. صباح رسلت لي ناس دراهم ما accepté تش، رسلت لي ناس يضربوني ما accepté تش، وصلوني تهديدات من صحاب الكباريات و les videurs وكاع وجاو ما annulé تش. بصح خوتي من خطفوني من الدار ونهار complet وانا في السونترال وشتوني درت لكم فيديو خوتي وقلت لكم annul وها، حسنوا عاوني parce que انا تاني عندي ما وتبكي عليا خوتي، راكم فاهميني. ونشكر كاع الناس اللي وقفت معايا وحست بيا واللي حكيت لها، عيطوا لي في التليفون قالوا لي محمد على annulé تو كاع فهمتهم في التليفون. وهذه la vidéo درتها spécialement للناس اللي ما على بالهمش صرالي باش يعرفوا محمد تريزور شو صراله. وانا بسبب هذه المسيرة c'est vrai ما درتهاش ولا ال message وصل، وعندي خوتي شرع عليها وغادي نشرع عليها خوتي، راكم فاهمين يا خوتي. بصح الحمد لله يا ربي درت حاجة اللي ما نندمش عليها، وهذا هو المكتوب، كاتبه كيما هاك نلحق لها لحقت لها و normal. وبارك الله فيكم كاع الناس اللي وقفت معايا وكاع الناس اللي عيطوا لي. عصام خويا بارك الله فيك ربي يخليك. ناس الحراش نموت عليكم كاع ناس وهران بارك الله فيكم. و j'espère تفهموا ال message تاعي غاية وعلى وليت الرول، وانا ما نتشرش بالدراهم كيما قلت لكم. c'est vrai ماشي زعيم انا، بصح الحمد لله يا ربي درت حاجة وما نندمش عليها. سلام.